السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا اخوان؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم مقطع جديد من قناة يوميات مرتضى. طبعا من خلال الفيديو يا شباب راح اشرح لكم كارت الصوت A2. هو كارت صوت مشهور طبعا واحسن نوعية بالاصوات. طبعا الكارت جبته انبوكسنج كامل مع ملحقاته والمايك، وراح استعرضها لكم هسه بالفيديو. وطبعا راح استعرض المايك بعدين نسوي شرح للمايك، يعني راح استعرض المايك واستعرض ملحقاته. بعدين راح نستعرض العفو هو كارت الصوت اسمه. بعدين راح نشرح كل شيء عن المايك، الازرار مالته والنقاط. بعدين راح اشرح لكم كيف تركبه على التليفون. بعدين راح اشرح لكم كيف تركبه على البي سي ومع حلول جميع المشاكل. طبعا استخدمته واجهتني كثير مشاكل بس حليتها كلها، لذلك سويت هذا المقطع حتى نحل جميع مشاكل. اوكي، فخلونا نبدا. بس قبل ما نبدا لا ننسى الاشتراك بالقناه مع قناه يوميات مرتضى للمنوعات، ويعني ننزل بها كل شيء. اوكي بسم الله. اوكي يا اخوان الاعزاء، هذا هو كارت الصوت A2. تمام. طبعا ملحقات الكارت هذا راح يجي وياه كابلين من هذا. هذا الكابل يجي براسين من هذه، راح يجي وياه قطعتين، هذه واحدة وهذه الثانية. تمام. وراح يجي وياه هذا المايك الستاند وهذا المايك. طبعا سعره $110. تمام. بالنسبة لشرح الأزرار، طبعا أول شيء راح نشرح أزرار المايك، ثم راح نشرح كيف تشغله على التليفون بدون أي مشاكل، وآخر شيء راح نشرح كيف تشغله على البي سي بدون أي مشاكل. بسم الله. طبعا هنا الأزرار بالبداية. طبعا كل بلد يبيعوا بأزرار مختلفة، يعني ممكن يجيك أزرار مختلفة، لكن الأزرار راح تجي نفس الاسم، يعني مكتوب عليها اسم. المهم، أول شيء هذا الزر تشارجينج. طبعا هذا الزر راح للشحن فقط، يعني يجي كابل يو اس بي و تايب سي. وهنا الزر الثاني هذا يتركب على التليفون او البي سي كابل. تمام اخوان، هسه هذا اول واحد تايب سي الشحن اللي هو هذا التايب سي، يعني تركب هذه هنا، وهذه الكبيرة تركبها على الشحن او البي سي، وهذه الثانية تركبها للبي سي او التليفون اللي هي هذه تشغل المايك نفسه. تمام. هذه الثالثة اللي هي الفيشة، تركب له واحدة من هذه الفيش وتوصلها سواء بالبي سي. وهذه الثانية الاواكس ان، هذا ايضا تركب للفيشة الثانية وتوصلها للبي سي. هذه ايرفون، يعني سماعة رأس عادية، اللي هي هذه القطعة سماعة رأس عادية. اما اللي بعدها اللي هي هيد سيت، هذه سماعة رأس كبيرة، واللي هي هذه القطعة. طبعا انت يعني هذه الازرار كلها ما راح تحتاجها اثناء استخدامك بالتليفون. تمام. واللي بعده الساوند هذا اصوات خارجيه، يعني مثلا اذا تريد تركب عليه MP3 خارجي. وهذا الميوزيكال اذا تريد تركب عليه مسجل خارجي. وهذا الخيار اللي هو مايك 48V. تمام. وهذا المايك العادي اللي هو هذا. تمام. هذه هو صوت شو اسمه او مهلا. عندنا هذه الازرار كلها عبارة عن اصوات، يعني مثلا اصوات قط او موسيقى او اغاني يضيف للاواكس. فهذه الازرار ثواني خلينا هذه الازرار كلها الاصوات المايك، العفو اصوات خارجيه، يعني مثل موسيقى او شو اسمه. اما هذا الزر اللي هو هذا صوت المايك الاساسي. طبعا هنا اللي بعدها هذه الازرار، هذا عباره عن ترفع الصوت، يعني تخلي الصوت بشكل اعلى، وهذه نفس الشيء هي ارقام. هنا عندك صوت الاواكس، وهنا صوت طبعا هذه الاشياء هذا للمايك ال 48V. اذا تركب المايك لازم تركبه هنا
ولازم تتحكم بهذه، ولازم تفعل لهذه مالت المايك 48. تمام. بالنسبة لهذه الأشياء، هذه تصفية للصوت، تنقية، وهذه رفع أصوات المايك أو الأواكس. هنا هنا هذه الوشوشة الخارجية، يعني لما تعليها يقوم يستقبل أصوات خارجية بشكل أضعف، وهذا نفس الشيء أيضا يقوم يستقبل أصوات خارجية بشكل أضعف. فهذه تصفية الصوت. عندك هذا زر التشغيل، وهذا زر بلوتوث، وهذا الزر مال المايك إذا كنت تستخدمه. تمام. باقي آخر شيء وهي هذه الأزرار. طبعا هذه الأزرار لتغيير الصوت، يعني تغير الصوت إلى ولد أو صوت رجل آلي. هذه 6 نفس الشيء. تمام. هسه شرحنا الكارت الصوت هذا كامل. طيب هسه كيف نركبه على التليفون؟ طريقة التركيب على التليفون يا اخوان، كل اللي راح تحتاجه هو تركب هذا المايك على الاواكس، تركبه من خلال هذه، وبعدين تجيب توصاله يو اس بي، تركبها هنا بهذه الثانية البي سي الثاني بي سي او تي جي، وتوصل هذه بالتليفون عن طريق توصيله، واللي هي هذه القطعة، وبس الشغلة ويقوم يسجل صوت. أما أفضل صوت للمايك طبعا حسب أنت تستخدم، مثلا أنت تستخدمه للشعر أو تستخدمه لمجرد صوتك فقط وتريد يطلع صوتك حلو، فراح أعلمك طريقة تستخدمها لصوتك. طبعا أنا أستخدمه للتسجيل، يعني بس لصوتي. فهذه الأزرار كلها ما راح تحتاجها، وهذه الأزرار الثلاثة كلها تفصلها تخليها على بهذا الشكل آخر شيء، تفرها على هذه الجهة. وهذه الأزرار 6 نفس الشيء تفصلهم كلهم، وهذا الأزرار الثلاثة تنزلهم آخر شيء كلهم، وهذا الزر ترفعك أعلى شيء، وهذول الأزرار ما تستخدمهم، وهذا الزر تعليه على أعلى شيء، وهذا الزر تعليه بهذا الشكل تخليه متجه على التشغيل. وبس هذا أحسن صوت للموبايل. أما بالنسبة للبي سي تمام، هسه نشارككم كيف تركبوا على البي سي. طريقة التركيب على البي سي يا أخوان، طبعا بالبداية راح تحتاج كل هذه القطع تركبها. تركب أول واحدة مال الشحن التشارجينج، ثم تركب الكيبل مال الصوت الأساسي بي سي أو تي جي، ثم تركب كيبل لايف 2، ثم أواكس إن، ثم هذه سماعة الرأس العادية تحطها على إيرفونز، وثم تركب المايك. وبالنسبة لهذه الخيارات نفسها، ما تستخدم هذول كلهم، وهذول الستة كلهم يفصلون، وهذا يجي على عند يأشر على هذه مال التشغيل، وهذا يتعلق على شيء، وهذول 10 أزرار 12 ما يستخدمهم، وهذول كلهم يفصلون، وهذا يعلى على شيء، وبس تشغلها، هذول ما تستخدمهم. بس خلونا راح نركبها على البي سي ونعلمكم كيف تفعلها من البي سي. طبعا حبايب حاليا وصلنا بالبي سي، بس اكو نقطة مهمة، انه هذا الكيبل مال البي سي هو هذا اللي يشغل شو اسمه، فلما نتوصله بالبي سي بعد ما راح تسمع اصوات البي سي، حتى بسماعة الراس ما راح تسمعها، لكن احتمال تسمعها لو وصلت سماعة الراس بالهيدسيت الزر هذا اللي هنا اللي بصف الايرفون. المهم شباب، كيفية تشغيلها بالبي سي. طبعا انت ما راح تسمع اصوات الا لما تشيل زر النقطة التوصيل. تمام شباب. طبعا كل عليك تجي للصوت وتضغط هنا. لحظة، مو متصل هو اصلا. تمام شباب، تجي هنا. طبعا انا حاليا مركب ويندوز 10 برو 64 بت. طبعا تجي هنا تحدد خيار سبيكرز اي 2، بعدين اي مكان تسجل به لازم تختار الاي 2 ميكروفون اي 2. مثلا هذا المكان، ثواني نضيف خيار صوت، نضيفون مثلا هذا الصوت. ثواني لو تلاحظون طلع لنا خيار هذا ميكروفون اي 2، فتحدد هذا الخيار.
هنا أنا لو ضفت خيار تاني، لحظة ثواني، هذا المايك. لو ضفت خيار تاني اللي هو هذا، أيضا تحدد سبيكر A2. تمام. خلينا نفصله حاليا. فإذا ما اشتغل أيضا لازم تحمل له برنامج مخصص به، يعني اكو برنامج للبي سي تربطه بالكارت الصوت A2 وتفعله. لو دخلت للكاميرا أيضا تحدد هذا الخيار، إنك تحدد صوت المايك A2. تمام شباب. طبعا هذا كل شيء طريقة تسجيل. بس آخر نقطة إنه صوت البي سي، أي صوت ما راح تسمع بالبي سي بعد ما توصل تربط الاي 2، تربط كارت الصوت بالبي سي من خلال هذا اليو اس بي، ومن خلال ثاني واحدة اللي هو بي سي او تي جي. الا لما تشيلها يلا تسمع صوت البي سي. فانت لما تصور مقطع فيديو تكمل تصوير، تفصل هذا النقطة وراح تسمع. اوكي يا حبايب، لهنا نكون وصلنا نهاية المقطع، واتمنى عجبكم الفيديو. طبعا شفت كنت ادور واحد يشرح عنه، لقيت وايد ناس يشرحون عنه، بس ما فهمت منهم اي شيء حرفيا، الا تعلمت بنفسي. فقلت خله انزل مقطع اشرح عنه بافضل طريقة. فهذه كانت افضل طريقة او افضل شرح لكارت الصوت A2. اتمنى يكون عجبكم الفيديو، نشوفكم الفيديو الجاي. اشتركوا بالقناة وادخلوا روابط كلها بالوصف، أي شيء تحتاجونه. وبس.